Salut mes amis, j'espère que vous allez très bien. مرحبا بكم في فيديو جديد غادي نهضر على لي زيكزامان اللي كيكونوا في التكوين المهني وشنو هما هاد لي زيكزامان واش ضروري ولا ماشي ضروري. اول حاجه نبدا بها هما لي كونترول كونتينيو. غادي نعرفوا شنو هما لي كونترول كونتينيو، واش ضروري خصنا ندوزو لهاد لي كونترول ولا لا. فبقاو معايا. اول حاجه la formation est ponctuée par des examens dont la périodicité varie selon le niveau de formation et l'organisation pédagogique. يعني اي فورماسيون كاينه في التكوين المهني هو الا وهي فيها لي زيكزامان وكدوزوهم على حسب النيفو دو فورماسيون. La deuxième chose, les examens de fin de module, les examens de passage et les examens de fin de formation sont organisés selon un calendrier préétabli porté par avance à la connaissance des stagiaires, et ce particulièrement par voie d'affichage. Ces examens sont régis par le guide des procédures d'évaluation des acquis professionnels. Alors هنا فايت لي ذكرت هاد لي زيكزامان. كاين لي اكزامان دو فان دو موديل اللي كيكون في اخر موديل كيكون اكزامان. كاين اكزامان دو باساج تيكون في لا فان ديال بروميير اني، و اكزامان دو فان دو فورماسيون اللي كيكون في لا فان ديال دوزيام اني. هاد لي زيكزامان كيكونوا مافيشين لي دات ديالهم في لو طابلو d'affichage. La troisième chose, toute absence non justifiée à un examen donne lieu à une note nulle. Nul يعني zéro. يعني إلا كنتي absent أو لا absente وما جبتيش une justification راه غادي تجيبي في هاد l'examen zéro. La quatrième chose, la note 0 obtenue aux examens de passage et de fin de formation dans les épreuves théoriques, les épreuves pratiques ou les épreuves de communication et éliminatoires arabe, français, anglais selon les niveaux. C'est-à-dire هنا إلا جبتي 0 في l'épreuve soit théorique soit pratique في les examens ديال fin de formation et de passage راه اوتوماتيكمون إليميناتوار في كاع لي ريزولطا كاع غادي تكون إليميناتوار. اولا الى في لي زيبروف ديال الكومونيكاسيون، يعني كاينين لي زيبروف دو كومونيكاسيون كدوزوهم قبل من الاكزامان دو باساج و اكزامان دو فان دو فورماسيون، يا اما فرونسي اولا اونغلي اولا عرب. يعني باش تفادى تإليمينا في لي زيكزامان يعني ضروري خاصك تخرج لي كيسيون سوا براتيك سوا تيوريك، خاصك تخرجهم بجوج. يعني الا خليتي تيوريك ما خرجتيش اولا براتيك ما خرجتيش راه ضروري غتاخد زيرو وتكون عندك إليمينات. اول حاجه غادي نشوفو من لي زيكزامان هو كونترول كونتينيو، هما الفروض ديال المراقبه. اول حاجه غادي نشوفو شنو هما لي كونترول كونتينيو وشنو كيكون فيه هاد لي كونترول كونتينيو. L'apprentissage est ponctué par des contrôles continus réguliers. Ceux-ci peuvent être organisés sous forme écrite ou pratique. Ils permettent aux formateurs d'évaluer les acquis de ces stagiaires et le cas échéant de procéder au réajustement nécessaire par rapport au contenu ou la durée prévue. Aux stagiaires de s'auto-évaluer et d'estimer leur degré d'acquisition des compétences. Cette séquence d'évaluation est aussi une occasion de solliciter des éclaircissements portant sur les parties étudiées. Donc les contrôles continus كما قلت هما على شكل فروض، يعني اي موديل قريتو بارتي منه راه كدوزو كونترول كونتينيو. يعني يقدر يكون هاد لي كونترول كونتينيو عندهم اون دات اكزاكت، يعني البروفيسور اللي كيقريكم يقدر يقول لكم لا دات فوقاش هاد الكونترول كونتينيو، ويقدر ما يكونش لا دات. يعني في اي لحظه يقدر يقول لكم راه كاين كونترول كونتينيو، وماشي حيت محسوب او لا عنده شي نسبه عاليه، وانما غير كيشوف لي كومبيتونس واش فهمتو داكشي اللي قريتو من هذاك البارتي اللي قريتو او لا ما فهمتوش. اذا اي موديل قريتوه او لا قريتو بارتي منه ضروري خصكم تراجعوه من بعد باش تيفاليو لي كومبيتونس ديالكم وتعرفوا اكثر داكشي باش ما تنساوش، حيت ضروري خص كيكون في لي زيكزامان ديال باساج او لا فان دو فورماسيون.